خواتاتي، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. توحشتكم، هذه مده ما درت معكم هكا وصفات، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. اليوم جا في خاطري ان غاتو شوكولا غادي نديره معكم، بغيت نبارطاجيه معكم. هنا عندي في المقادير 3 ديال البيضات، 3 البيضات، كاس ديال الحليب كما راكم تشوفوا، هذا الكاس ديال المشروبات. هنايا السكر، ما بغيتش نورمالمون اللي يبغي الحلاوه يدير كاس ديال السكر كيما هذا، واللي ما يبغيش الحلاوه بزاف انا فضلت انني ندير السكر هذاك الاحمر، ودرت نص كاس ديال اتاي لان غادي ندير شوكولا حلوه، ما بغيتش نزيد السكر بزاف. المهم درت غير نص، اللي يبغي يدير الحلاوه يدير كاس كبير. هنا عندي شوكولا اون بودر كاس ونص، ها هو كاس ونص تاع اتاي، تاع المهم تاع الاتاي. هنا عندي كاس ديال الزيت. هنا عندي 2 كيسان ديال الفرينه كيما هكا ديال المشروبات، تقدري تعبري مع هذا وسي اللي عنده بحال هكا يعبر 2 كيسان. فوالا 2 كيسان درتهم هنايا. وهنا عندي المكسرات، فيه قوقعه واللوز يعني شريتهم من اكسيون شكاره اللي كتكون فيها مكسرات مخلطين، شويه طحنتهم، ما كثرتش يعني، درت غير شويه باش يدير لنا لو في الكاطو. هنا عندي خماره ولافاني. ندوزو هنايا للتحضير ان شاء الله يا ربي. هنا نبداو نهرسوا البيض ديالنا بسم الله يا ربي. المهم هنا نزيدو هذا الكاس، هذا نص كاس ديال السكر احمر. عندنا لافانيا. غادي جو في اسيي دو دير لا روسيت ان فرونسي اوسي، اللي ما يفهمش العربيه. Je vais préparer un gâteau au chocolat avec les fruits secs. Là, j'ai mis 3 œufs et la moitié d'un verre de sucre roux. Mais si tu veux que ça soit le gâteau bien sucré, très sucré, tu mets un verre de sucre normal, comme ça, un verre comme ça. Mais moi, j'ai pas voulu mettre le sucre plus pour que ça soit pas trop sucré. Là, j'ai un verre de l'huile et un verre et demi de thé de chocolat en poudre sucré. Chocolat, n'importe quel chocolat en poudre que vous avez. Et là, j'ai 2 verres de farine comme ça. 2 verres de farine comme ça. Et une levure chimique et sucre vanille. Là, j'ai mis 3 œufs, sucre et vanille. Et là, je vais mélanger. هنا البنات غادي نخلط المقادير ديالي مزيان. فوالا نخلطوا شويه. هنا نديروا لو فير، جو في راجوتي لو فير دو لويل. هنا نزيدوا كاس ديال الزيت. سمحوا لي لاني نتلف نهضر فرنسي وعربيه، غير باش الا تفرج شي واحد ما يفهمش، واخا الهضره ديالي شويه معوجه فرنساويه، راكم عارفين دائما تكون ديك الفرنساويه شويه معوجه على حسابنا وصافي كما يقولوا. فوالا نخلطوا هذا الشيء. نزيدوا الكاس ديال الحليب ديالنا. on rajoute un verre de lait. on rajoute la poudre chocolat en poudre. On essaye de la mettre dans la passoire pour que ça soit, voilà, pour faire passer le chocolat en poudre. نفوتوها في هذا الصفايه باش ما يجيناش حبيبات هكا لداخل. نزيد هذا عاود، je rajoute l'autre moitié. Voilà, on va mélanger, ajouter petit à petit la farine. هنا نزيد الفرينه غير بشويه بشويه ونشوفوا على حسب الخليط ديالنا، ونديروا لا لوفر on rajoute la levure chimique sur la farine et on commence à mélanger. نخلطوا مزيان البنات. فوالا نزيد شويه. on rajoute
Ça soit, il faut que ça soit la pâte, elle soit pas, comment dire, dure un peu, ça soit un peu, regardez, la texture, voilà, الشكل ديالها يكون هكا. فوالا غادي نزيد غير هاد الشويه اللي باقيه لي شويه، ما نديرش كلشي. Je vais pas tout mettre. Moi, j'ai laissé juste un petit peu là. Je vais le rajouter avec les fruits secs. Avec la farine qui me reste là, je mélange comme ça. Parce que j'ai vu dans une recette, si vous voulez mettre les fruits secs et ça descend pas en bas, il faut mettre un peu de farine. المهم انا سمعت بهاد الفكره انك تخلطي الفرينه مع لي فخوي سيك اللي كنتي باغيه ديري في لاباط باش هكا ما يهودولكش كاع لتحت في القاع. فوالا فريمون بيان لاباط ديالنا. هنا غادي نوجد المول ديالي ونرجع لكم. هاد المول البنات شريتهم من المارشي، نورمالمون في الاول كانوا يديروا لهم 18 اورو ودابا رخصوهم، ديته ب 12 اورو لو مول. ديت هذا وديت هذاك الطويل، عجبني الشكل ديالو، وهذا عنده هكا داير هكا، ومن هنا تقدري توجدي ان كريم وديريه هنايا في الوسط. المهم هنا غادي لاباط ديالنا في المول. البنات بعد ما درنا الخليط ديال لاباط ديالنا في المول، هنا غادي نجيو نديرو لي فخوي سيك ديالنا ونحاولوا نديرو غير هكا. المهم نكبهم فوالا. هنا ندخلوه على درجه 180 ونخليوه حتى يطيب لنا مزيان. فوالا ونرجع لكم ان شاء الله. mis le gâteau dans le four 180 degrés et 30 minutes. هنا غادي نقلبها طبسي، نخليها تبرد البنات ومن بعد نرجع لكم. هنا غادي نوجد معكم الكريمه اللي غادي نديرها فوق الكيكه ديالي. هنا عندي نحتاج كاس ديال الحليب كيما هكا، كاس ديال المشروبات، جوج معالق ديال السكر، وجوج معالق كبار ديال السكر، وجوج معالق صغار ديال النسكافيه. Là, je vais préparer une crème pour mettre sur le cake que j'ai préparé. J'ai mis un verre de lait, deux grandes cuillères à soupe de sucre et 2 petites cuillères de Nescafé. On mélange tout. On va mélanger et deux grandes cuillères de farine. أنا ما عنديش يقولوا لها نشا، عندي غير الفرينه. انا درت الفرينه. هنا غادي نديرها فوق الغاز على نار مهيله ومن بعد نرجع لكم. هنا اون كونتيني ميلونجي، نخلطو مزيان ما نريدوش من التخلاط حتى تعقد لنا لا كريم ديالنا. لا اون ميلونج بيان jusqu'à ce que la crème soit épaisse et lisse. هنا البنات درت شويه الماء مع النسكافيه ودرت فيه واحد المعلقه صغيره تاع السكر باش ما يجيناش مره هذيك القهوه. ودابا غادي نسقي هذا الكيك ديالي مزيان. نسقي زيت واحد شويه من هنا. فوالا هنا دابا الكريمه ديالنا كما راكم تشوفوا، ها هي الكريمه ديالنا راها عاد حاميه، ها هي على ليس. هنا البنات بعد ما وجدت لنا الكريمه كما راكم تشوفوا، ها هي غادي نكبها في هذا القاع ديالها. فوالا جات بنينه مع الكافي وهذا، كتجي غزاله في هذا مع الكاطو وشوكولا كيتناسب مع انا دابا غادي نديرها تبرد في الثلاجه. فوالا نديرها تبرد في الثلاجه ومن بعد نرجع لكم باش نديرو الزين ديالنا. هنا البنات بعد ما بردت لي الكاطو ذوبت شويه شوكولا مع الحليب وشويه زبده
ودرتهم فوق الكاطو كما راكم تشوفوا. هنايا بديت كنقطع البنان باش نزوق، وهنايا غادي ندير دي تري كوم سا مع لا فورشيت. فوالا ابخي نتوما الزواق اللي تبغيو ديروه. فوالا باش يكون عندنا شويه مزوقه صغ بالشوكولا. هنا ندير شويه البنان جوست سور لو كوتي باسكو عندي بنتي ما كتبغيش البنان. Là, j'ai fait fondre le chocolat noir avec un demi-verre de thé de lait et une petite cuillère de beurre. J'ai fait fondre et j'ai mis sur le gâteau et j'ai décoré avec la fourchette. Et là, je mets un peu de banane parce que c'est juste sur le côté. كل واحد يدير اللي بغا. انا درت هذا الشيء هكا وانتوما ديروا اللي بغيتو. كمل على هاد الحبات هكا. فوالا j'ai fini avec les bananes. Il me reste un petit peu des fruits secs que j'ai mis dans le gâteau. Je vais essayer de décorer un petit peu sur le gâteau. Là البنات اللي بقى لي من لي فروي هذاك المكسرات بقات لي شويه. دابا غادي نديكوري على حساب اللي نبغي وصافي كما يقولوا. Et pour faire un peu فوالا لي في الكاطو ديالنا وجد كما راكم تشوفوا. ها هو ان شاء الله هاد لا غوسيت تعجبكم وتاسيو تبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم ان شاء الله. ونتمنى نتلاقاكم فيديو اخرى ان شاء الله. يلا بسلامه عليكم. ما تنساوليش اللايك والبارطاج. الله يحفظكم. بسلامه عليكم. سلامه. Voilà, mon gâteau, il est prêt. J'espère que la recette vous plaira et essayez de partager avec vos amis, vos familles. Et merci beaucoup et abonnez-vous à ma chaîne et n'oubliez pas le like. Merci beaucoup. ها هو البنات الكاطو كي جا رطب ما شاء الله. ها هو الشكل لا كريم ها هي. فوالا غادي ندوق معكم واحد شويه. جا رطب هشيش. روعه.